السلام عليكم. من أسس النجاح في جوجل آدسونس الالتزام بالسياسات. ترى جوجل آدسونس مدونة للتواصل بأحدث المستجدات. للولوج إلى هذه المدونة يكفي كتابة بلوج آدسونس. سندخل في هذا الرابط. بعد ذلك ستتحمل لنا هذه المدونة. في الحقيقة المدونة هي باللغة الإنجليزية، لذا عليكم إتقان نوعا ما اللغة الإنجليزية. أنا لا أوصي بتتبع أي أحد من شروحات على اليوتيوب إلى غير ذلك، لأن هذه المدونة هي مدونة رسمية تتوصل بأحدث التجددات وأحدث المقالات فيما يخص جوجل آدسونس، وهي مقالات رسمية من الشركة نفسها. بعد الولوج إلى هذا الرابط يكفي قراءة المقالات، وما هي المقالات التي قد تناسبك، وما هي المقالات التي قد تناسبك وتناسب رغباتك اليومية. ثانيا، يجب معرفة بأن جوجل آدسونس تحب المواقع الصديقة. والمقصود بالمواقع الصديقة المواقع التي لا تقع عليها أي مخالفات، تتميز بسرعة التحميل، التنظيم الجيد، وموضع الإعلانات المناسب. نستعين في هذا بموقع سبيد تيست. هذا الموقع الذي يساعدنا في حل جميع مشاكل موقعنا، حتى أن بعض المشاكل التي تعيق التحميل الجيد للموقع إلى غير ذلك. جوجل آدسونس تحب الأشخاص الجادين في الحفاظ على حساباتهم، ولهذا يوجد طرق عديدة للحفاظ على الحساب من خلال التبليغ. سأرفق لكم ملف يحتوي على جميع الروابط المرفقة مع الرسالة للتبليغ لجوجل آدسونس. يكفي الولوج إلى هذا الموقع والدخول بكتابة ستيت كونتر. بعد الدخول يكفي التسجيل بالإيميل الخاص بك.
بعد ذلك يرجى وضع سكريبت في الموقع الخاص بك أو في المدونة الخاصة بك. هذا السكريبت يمكنك من الحصول على جميع المعلومات من الأشخاص على الإعلان أو الإعلانات التي قاموا بالضغط عليها، الإيبيات، البلدان، وجميع الرابورات الخاصة بهم. هذا الأمر يساعدك في كشف عن النقرات المتعددة، أو إذا قام الشخص بالضغط على الإعلان لأكثر من مرة يجب عليك التبليغ اليومي، وهذا أمر ضروري يجب أخذه بعين الاعتبار، خاصة إذا كان الحساب في أول أيامه. هكذا تكون بإذن الله تعالى قد التزمت بسياسة آتونس، اطلعت بالجديد، ووافقت على جميع الشروط بصفة احترافية. السلام عليكم. في جزء الحماية الكاملة لحساب آتونس 100%. أول شيء يجب الذهاب إلى حسابك آتونس. هذا الأمر يتعلق بإشعارات آتونس لتكون في تواصل مستمر مع آتونس. شركة آتونس توفر العديد من الفرص التي من شأنها أن تعينك على استقبال الإشعارات حول موقعك، أو تلقي العديد من الرسائل لإنشاء محتوى حصري وجيد ومطابق لجميع سياساتها. لكن يرجى الانتباه أن أحيانا لا تأتي الإشعارات من آتونس، يكون هنالك الإغلاق المباشر. في هذه الحالة ستجد جميع الشروحات في قسم مشاكل آتونس وحلولها. أولا يجب فتح حسابك على الآتونس والتوجه إلى قسم سيرينج أي إعدادات. بعد ذلك يرجى التوجه إلى قسم بوليسي سنتر. هذا القسم يمكنك من معرفة إذا كان موقعك أو مواقع الويب الخاصة بك عليها مخالفات أو أي شيء من هذا القبيل. هذه العملية يهملها الكثير ولا يتقنها، لذا فهي مهمة. أحيانا آتونس تعطيك إشعار لمدة يومين حتى شهر، نصف شهر. بعد ذلك إن لم تستجب وتصلح الموقع الويب الخاص بك ستتلقى الإغلاق مباشرة، وهذا أمر سيء خاصة إذا كنت قد فعلت حسابك على آتونس. أما الأمر الثاني وهو ستاتيو، وهو يتعلق بالزحف، محركات الزحف. إذا كانت مواقع الويب لديك غير مؤرشفة في جوجل، فجوجل آتونس سيعطيك إشعار حول الزحف، وهذا الأمر يساعد جوجل في اكتشاف مواقع الخاص بك، الزيارة إلى غير ذلك، لكنه غير مهم. أنا شخصيا أستخدم بعض الاستراتيجيات التي لا أستخدم فيها الزحف إلى غير ذلك. المهم والجانب الثاني وهو مسجز أي قسم الرسائل. هذا القسم يمكنك من تلقي جميع الرسائل من آتونس، سواء رسائل للتنبيه أو رسائل لتحسين وضع الإعلانات أو وسائل جديدة للإعلانات إلى غير ذلك. هذه أقسام مهمة يجب أن تكون مراعاتها جيدة في حسابك لضمان عمر أطول لحساب آتونس. كما تطرقنا سابقا، فستيت كونتر من المواقع التي يجب أن تكون تتعامل معها. هذا الموقع يتيح لك العديد من الفرص، العديد من ليس في مجال آتونس، بل أيضا يساعدك في تحسين موقعك على محركات البحث بسبب المعطيات التي يقدمها من كافة النواحي، من الآي بيهات إلى عدد الزيارات إلى مواقع الزيارات إلى مدة البقاء. يعني اخترت هذا الموقع لأنه شامل، لا يساعد فقط على الآتونس، وإنما يمكنك استخدامه لتحسين موقع الويب خاص بك على جوجل آتونس. دعونا نلقي نظرة إلى طريقة تركيب السكريبت على مدونتك. أنا اختار مدونة كما ذكرت سابقا لأنها سهلة، ولأن معظم المبتدئين يبدأون بمدونة أبلوغر. وتضغط على Add Project، ومن ثم تقوم بملء البيانات المرفقة كما في الفيديو.
تأخذ الإيرل أو الدومين الخاص بك، تقوم بكتابته. بروجي عنوان المشروع لا يهم كثيرا، يمكنك إدراج أي مشروع. الجروب يمكنك إنشاء أي جروب، يعني لا يهم. فيما يخص الديزاين، فهناك العديد من الستايلات التي تظهر كما تلاحظون على شكل أرقام أو على شكل دائرة، أو المهم أنا أحبذ ألا تظهر، وهذا أمر جيد. حسب تجربتي أنا لا أحبذ ظهورها، يعني تكون نون من الأفضل لكي لا تظهر، لكن النتائج على ستيت كونتر، على منصة ستيت كونتر تظهر لك 100%. ومن ثم نذهب إلى السيف لحفظ التغيرات وأخذ السكريبت لجعله في المدونة. كخطوة أخيرة تذهب إلى هذه المنصة وتضغط على كوبي، يعني نسخ السكريبت، والذهاب إلى الداشبورد الخاصة بالموقع أو بالمدونة، وإنشاء ويدات جديدة ولصق عليها وحفظ هذا السكريبت. هذا أمر ضروري وخطوة ضرورية يجب القيام بها للحفاظ على عمر جوجل أدسنس. بعد ذلك تضغط على Verify et Continue، حيث يقوم بمراقبة النشاطات عن كثب وإمدادك بجميع المعلومات المرفقة. ظهرت هذه الرسالة لأن هذا موقع تجريبي فقط، يعني هذه المدونة أنشأتها تجريبية فقط للمساعدة فقط، وهي لا يوجد عليها أي زيارات ولا شيء من هذا القبيل. التعامل مع منصة ستيت كونتر باحترافية هو من الأساسيات التي يجب عليك إدراكها. قد تتعجب لماذا؟ لأن أي حركة، أو لا أقول حركة، أي نشاط غير شرعي سيؤدي بغلق حسابك فورا. جوجل أدسنس الآن سياستها كل عام تصبح أكثر صرامة. لماذا؟ لأن كثرة السبامرز، كثرة الناس التي لا تفقه هذه السياسات، أدت بجوجل أدسنس إلى اتخاذ سياسات صارمة ولن تتراجع عنها. بالعكس، إذا طبقت بعض الاستراتيجيات التي أرفقها لك الآن في فترة حساسة، وهذه الفترة هي الفترة الأولى لإنشاء المدونة أو إنشاء الموقع. إذا رأت جوجل أدسنس مهتم بهذه النقطة، فأنت ستكتسب مكان عند جوجل أدسنس. جوجل أدسنس ستعاملك وكأنك زبون وفي لها، وهذا هدفنا من هذه الدورة. تضغط على هذه الأيقونة الخضراء، سيوجهك إلى منصة أخرى، وهي منصة العروض التي يقدمها هذا الموقع حسب الشهر، حسب الخدمة إلى غير ذلك. يرجى الاطلاع عليها، ومن ثم يمكنك إكمال التسجيل، وهو تسجيل بسيط بإدخال الماستر كارد أو البطاقة الائتمانية والاشتراك. هذا في حال إذا كنت تريد الاشتراك، وهذا ليس مهم إلا للذي يريد الاشتراك. هذه منصة ستيت كونتر، إذا تقدم لنا جميع المعطيات. هذا موقع تجريبي فقط، وموقع جديد أنشأته منذ شهور فقط لأجرب عليه، وأنا دائما أحب التجريب، أحب الاستراتيجيات. يعني لا يمكننا شرح جميع معطيات هذا الموقع، كونه يتوفر على عدد هائل من السيرفرات التي تراكم كما ذكرت سابقا، محركات البحث، مراكز الزيارات، يعني جميع المعطيات يساعدك حتى في السيو. أنا شخصيا أستعمله في السيو. هذه المنصات تقدم لك مدة بقاء الزائر، وإذا كنت ذكي في استعمالها، وهذا ليس موضوعنا للأسف، إذا كنت ذكي في استعمالها ستقوم برفع البونس ريت، تطبيق بعض الاستراتيجيات وتراقب البونس ريت إذا كان في صدد الارتفاع أو الهبوط، وعمل استراتيجيات سهلة أو استراتيجيات ومراقبة. والاستراتيجية تكون مدة فعاليتها لمدة دائما وتكون مدة تجريبها أسبوع. نأتي إلى المنصة التي يجب أن نهتم بها ويجب المطالعة عليها.
يوميا. إذن يجب أن تعلم أن المطالعة يجب أن تكون يومية، على الأقل مرة في اليوم لمدة نصف ساعة إلى ربع ساعة. هذه يعني كأقصر حد، كأقصر وقت نصف ساعة إلى ربع ساعة لمراقبة النشاطات، لمراقبة الزيارات، لمراقبة جميع ما هو معطى في هذا الموقع. لماذا؟ لأنك إن لم تكن مهتم بحسابك فجوجل آدسنس ستتفاجأ يوما بالغلق المفاجئ لحسابك بأتفه الأسباب، خاصة إذا كان هذا الحساب غير مفعل. إذا هذه المنصة تعطينا جميع اليوزرز، معلومات حول اليوزرز، البلد، مكان الإقامة، الاي بي، وقت الزيارة، وما نحتاجه هنا هو الاي بي، وقت الزيارة، وماذا ضغط الزائر عندما دخل إلى موقعنا. كما تلاحظون هذا الزائر لقد ضغط على صور بداخل الموقع. نحتاج كثيرا هذه المعطيات، وقت بالتحديد الذي ضغط عليه، هذه المعطيات التي نحتاجها بالضبط. السلام عليكم. أمر مهم من أمور التي يجب معرفتها في جوجل آدسنس. جوجل آدسنس يجب أن تعلم جميع النشاطات الخاصة بك، ليس النشاطات على الويب بل النشاطات الغير الشرعية التي قد تقع على موقعك. لكن قبل الشروع في الشرح دعني أخبرك بعض المعلومات الهامة والتي قد يجهلها الكثير، لأنها معلومات حساسة قد تؤدي بالغلق مهما بلغت. في بداية الأمر جوجل آدسنس وضعت صفحة للتبليغ، سأرفق رابطها في ملف تكستي. ثانيا، جوجل آدسنس لن تتسامح معك إذا تهاونت في التبليغ عن النقرات غير الشرعية. ليس كل النقرات، لكن جوجل آدسنس ستحرص أشد الحرص على مراقبة الحساب الخاص بك مراقبة صارمة. لماذا؟ لأنه خاصة إذا كان في أيامه أو في أشهره الأولى، لأن هناك العديد من المواقع التي تستخدم حسابات آدسنس للاستعمالات الغير شرعية، ومثل الإيثري بيج أو إلى غيرها من الطرق الغير شرعية التي هي تبدو شرعية لكنها في الحقيقة غير شرعية، لأن أغلب الحسابات التي تستعمل هذه الاستراتيجيات تقع الحظر أو في الإغلاق النهائي، ولن تتقبل جوجل آدسنس أي مراجعة أو أي محاولة إرجاع الحساب، هذا عن تجربة. ثانيا، جوجل آدسنس ستحاول جاهدة في مساعدتك، هي تود مساعدتك. إذا ساعدتها وتكافلت معها ستضمن لك حسابك. أم إذا حاولت، لم أقل يعني جربت مباشرة، حاولت أن تجرب هذه الطرق واستعمال بعض الطرق الملتوية مثل الإيثري بيج أو هذه الطرق، جوجل آدسنس لن ترحمك وستواجه الكثير من المشاكل، خاصة إذا الحساب أغلق. بعد فتح الحساب باسمك ستواجه أيضا العديد من المشاكل. لذا التبليغ هو من الأمور المهمة جدا، والابتعاد عن الشبهات هو من الأمور التي تثبت جدارتك في هذا الموضوع. أولا يجب معرفة بأن جوجل آدسنس لن بعد مرور مدة من الزمن تفوق 6 أشهر أو عام ستساعدك قليلا. يعني إذا كانت بعض النقرات غير صالحة مثل نقرتين 3 لكل يوزر هكذا، يعني كانت نقرات من اليوزرز، ستعلم جوجل آدسنس من الكوكيز، من البروكسي، من الاي بي، ستعلم إذا كانت من اليوزرز ستساعدك وستقوم بنزع هذه النقرات الغير شرعية، خاصة بعد المرور عام إلى عام و6 أشهر، يعني مرور مدة معتبرة من الزمن. ستحاول جوجل آدسنس مساعدتك حتى وإن لم بلغت، لكن في شرط واحد فقط، وهو إذا كانت النقرات يعني شرعية، يعني 3 نقرات، نقرتين، حتى 4 نقرات، 5 نقرات، إذا كانت شرعية، يعني في 100 يوزرز كلها نقرات صالحة، إلا مثلا 5 أشخاص أو 3 أشخاص قاموا بهذه النقرات ليس تعمدا، وإنما كان هناك خلط، لم يعرفوا الروابط وقاموا أو أعجبتهم الإعلانات أو
جوجل آدسونس ستتسامح معك. أما يجب التركيز على هذه النقطة. أما إذا كانت النقرات من أشخاص حاسدين أو حاقدين يستعملون إيبيهات مختلفة دون عمل كلين للهيستوري وللكوكيز، فهنا جوجل آدسونس لن ترحمك إن لم تبلغ. فيما يخص مدة التبليغ يجب أن لا تتجاوز يوم واحد على هذا النشاط، أو يومين كحد أقصى، يوم ونصف، يجب. ومن الأفضل في ذلك اليوم تقوم بالتبليغ. الحرص على مراقبة الدورية كما ذكرت سابقا للنشاطات داخل موقعك، هذا أمر جاد، خاصة إذا كنت في الأيام الأولى لموقعك. يجب أن تبلغ ولو نقرة واحدة، يجب أن تبلغ عليها وتعلم عليها جوجل آدسونس. بعد ذلك يجب ملء البيانات كما تلاحظون كاملة. النيم، ستقوم بكتابة الاسم المرفق في جوجل آدسونس في الحساب الذي هو في الحساب. الاسم يجب أن تكتبه كاملا، أنا لن أكتب الاسم يعني فقط للتوضيح. الإيميل الذي فتحت به حساب آدسونس، ومن بعد Publish ID ستجده في الرابط. عند دخول في رابط آدسونس ستجد بيب يعني وثم رقم هذاك هو. بعد ذلك تتوجه إلى الإيرن هنا ستجعل في الإيرن ستضع رابط الموقع الذي وقعت فيه النشاطات الغير صالحة. بعد ذلك تتوجه إلى State Counter وتقوم بمراقبة النشاطات. مثل هنا ستجد الرابط الموقع الذي نقر فيه اليوزر أكثر من مرة، ستضع رابطه هنا مثلا. وبعد ذلك تتوجه إلى توبيك، الخانة الثانية وهي النشاط غير صالح. بعد ذلك الديت وهي الوقت، ويؤكد جوجل آدسونس كثيرا على الساعة ستجدها كاملة بالثواني على ستيت كونتر. ستجدها كاملة على ستيت كونتر. تقوم بوضع الشهر واليوم وبعد ذلك التوقيت. فيما يخص السنة لا تهم كثيرا، يمكنك تجاهلها لأن جوجل آدسونس تؤكد كثيرا على الوقت بصفة عامة، ليس على اليوم لأن الرابور موجود عندها. اليوم من الأفضل اليوم والشهر والوقت، لكن السنة لا تهم كثيرا. الباراجراف يمكنك كتابة باراجراف يعني احترافي، لكن من الأفضل هذا يعني مجرب وجيد، سأرفقه لكم أيضا. يمكنك عمل نسخ له وإرساله لآدسونس. فيما يخص الخانة الأخيرة هي الخاصة بالآي بيهات وعدد الآي بيهات. ستجد مثلا نقرة 5 مرات، ستضع الآي بي 5 مرات، ونقرة مرتين ستضع الآي بي مرتين. هذا يعني ليس بالضرورة، وإنما كتوضيح فقط، يعني كجوجل آدسونس لتبدي لها أنك عالم بكل شيء، أنك محيط بهذه الأشياء. من الأفضل ثم تضغط على سبميت ليتم إرسال الرابور إلى جوجل آدسونس. هذه أبسط طريقة للتبليغ على النقرات الغير الشرعية.